فيديو رقم 19. Please watch the previous video. الفصول الأربعة. الفصول الأربعة. فصل الصيف. فصل الصيف. فصل الخريف. فصل الخريف. فصل الشتاء. فصل الشتاء. فصل الربيع. فصل الربيع. In my previous video I did فصل الصيف. Now I'm doing فصل الخريف. فصل الخريف. فصل الخريف. لون أصفر. لون أصفر. لون برتقالي. لون برتقالي. لون بني. لون بني. لون أحمر. لون أحمر. ورقة أوراق. ورقة أوراق. شجر or we say أشجار. شجر أشجار. ورق الشجر or أو أوراق الشجر. عم بتشتي. عم بتشتي. شتاء or we say مطر. شمسية. شمسية. غيمة غيوم. غيمة غيوم. هوا أو we say رياح. جاكيت. جاكيت. كبوت. كبوت. عيد الشكر. عيد الشكر. تسقط الأوراق. تسقط الأوراق. ألوان الخريف. ألوان الخريف. ألوان الخريف حلوة. ألوان الخريف حلوة. بحب ألوان الخريف. بحب ألوان الخريف. درجة الحرارة معتدلة.
الجو معتدل. سما مغيمة، سما مغيمة. رائع، روعة، حلو. الجو روعة، or we say الجو رائع، الجو حلو. روعة، رائع، حلو.